بسم الله، السلام عليكم ليكيب، جيسبر كو فوز الي بيان. نتلاقاو اليوم في نوفي فيديو على لي بوتي، كيفاش تخير ان بوتي وشنو هما لي ميور بوتي في دوكا اون سو مومون. باش تخير ان بوتي لازم يكون كومباتيبل مع لاكارت مير تاعك، كومباتيبل مع لاكارت غرافيك تاعك، و تاني نشوفو لي بور يو اس بي تاعو شحال فيه، و ديرنييرمون شحال فيه من بلاص تاع فونتيلاتور وشحال يجي من معاه من فونتيلو راكب. نبداو من الاولانيه هي كومباتيبل مع لاكارت مير تاعك. باش يكون كومباتيبل مع لاكارت مير تاعك هذه كيفاش؟ تما ديك لاكارت مير تاعك تقدر تدخل في هذا لو بواتيي كو سوسوا تكون اي تي اكس ولا ا تي اكس ميكرو اي تي اكس ميني ا تي اكس كاع فيريفي لا طاي تاع الاخر اسكو البوتي هذاك يقدر يركبها. كومباتيبل مع لاكارت غرافيك تاعك. كومباتيبل مع لاكارت غرافيك تاعك كيفاش؟ تسماتي لاكارت غرافيك تاعك بالطول تقدر تدخل في البواتي تاعك بلا ما يجينيوها لي سلوت تاع لي ديسك دور منا ولا يكون عندك كاش بروبليم مع لا سورتي مليح. وتكون تانيت بالعرض ديالها تقدر تدخل فيه، بصح كي تروحو تفيريفيو في العرض ما تنساوش ديروا لا ديستونس تاني تاع لاكارت مير اللي راح تكون تديها، تسماتيك فيريفيو الطول ديال العرض ديالها كومبلي، سينو يولي ما يتغلقلناش لو بوتي من الكوتي. ماشي كومباتيبل مع لاكارت غرافيك برك، لو بوتي تاعكم لازم فيريفيو بلي يكون كومباتيبل مع لو فونتيلاتور تاع لو بروسيسور تاعك، خاطر بزاف اللي يروحو يجيبو بوتي الاخر رادياتور كيما هذا يكون عريض ومن بعد تيك ما يقدروش يركبوه في البوتي تاعهم ولا يقعد لهم مفتوح من لو كوتي باسكو عريض بزاف. تما تيك هدايا ان بوين ا بروندر اون كونسيديراسيون، فيريفيوه قبل ما تروحو تشرو رادياتور ولا قبل ما تشرو لي بوتي تاعكم. تروازيامون لي زومبلاسمون تاع لي فونتيل قد ما يكونوا كثر قد ما مليحه، سوا زوج من لافون زوج من واحد من لارير ولا زوج من الفوق ولا شحال كاينين ثلاثه قد ما يقدروا خير. وعلاش؟ دو ان لو كان تحب تزيد ان فونتيلاتور من بعد عندك ان سلوت تقدر تزيد. انا والله كان عندي ان بوتي كوندور باش قدرت نزيد له لي فونتيلاتور من الكوتي تقبتو بلاشينيول ودوك نوريكم لي فوتو. قلنا قد ما يكون عندكم لي سلوت تاع لي فونتيلاتور كثر قد ما خير، ميم لو كان ماشي راكبين فيهم فونتيلاتور. دو ان تكون لايراسيون مليحه، دو لو كان تحب تزيد ان فونتيلاتور ولا كيما هادوما كي تبلاصي لي رادياتور تبلاصي رادياتور دائما يسحق لك ان سلوت تاع فونتيلاتور ولا زوج لي سلوت تاع هادوما تاع الواتر كولينغ، تسماتيك تحب تبلاصيهم ما تقدرش باسكو ما يكونش عندك امبلاسمون في لو بواتي تاعك. هادوما كاع يفو لي بروندر اون كونسيديراسيون من الاول. دوكا تيك شحال كاين من فونتيلو دو بريفيرونس يكونوا زوج من لافون. دوكا تيك لي بوتي اللي راهم يجوا تلقى فيهم بين واحد وزوج من لافون، لاريير دي فوا يمدوا واحد ولا تلقاوه من الفوق. هنايا فيريفيو قد ما يكون عندكم لي فونتيلو كثر. لو كاتريام بوان تاعنا هو لي سوات تاع يو اس بي و سورتو لي يو اس بي 3.0 هما اللي يهمونا حنا كثر. اون موين يكونوا زوج من لافون في لي بواتي. رومارك برك كي تحبوا تشرو ان بواتي ولا تحقوا ليكتور سي دي فيريفيو باسكو كيما هنايا هدايا ما عندوش هذا ما عندوش هدايا عنده، تسماتي كي تروحوا تحبوا تخيروا ان بواتي وحابين تبلاصيو ان ليكتور سي دي فيريفيو برك بلي عنده ان امبلاسمون لو ليكتور سي دي تاعكم. دونك هاتيك نروحو ندوزو لو شوا تاع لي بواتي. هنايا لو بروميير لو بواتي اللي ننصحو به دوك هاتيك هو لو سبيريت اوف جيمر 2 روك 2 يدير 780,000 ثالث كيما راكم تشوفوها في التصاور. هنايا رانا لحقنا لافان تاع الفيديو، جيسبر تكون عجبتكم. اذا عجبتكم ما تنساوش ديروا جيم طابونيو وتبارطاجيوه مع صحابكم بالك تنفعهم هما ثاني، وما تنساوش ثاني تتبعوني في لي ريزو سوسيو في فيسبوك انستغرام. تقدروا تلقاو هاد لا فيديو في الجروب تاع دي زد جيمرز كوميونيتي، لو لين تاعو راه في لا ديسكريبسيون. كوم تلقاو ثاني لو لين تاع لو ماغازان هدايا اللي تورنينا فيه ومع كاع لي برودوي هادوما اللي كنتو تشوفوهم، اللين تاعو في لا ديسكريبسيون. ميرسي المهدي كاميرا مان تاعنا والسلام عليكم.